ما في حدا منا ما بيقول يا ريت بترجع ايام زمان. بحلقة الليلة رح ننقلكم على اجواء الزجل اللبناني. واجمل من عيونك ما منلاقي، حلفي ميل بأحلى ظروف. الشاعر حبيب أنطون والشاعر إلي أنطون، حبيبة القلب. هيدا كاسي. شو الفرق بين الرجال والمرأة بالحب؟ كيف بدن بنص العقل وبقلبه ونص يحبه. أوديت؟ نحن نسأل. ها؟ إن شاء الله يا جريس نخول بتطفي آخر شمع. نمضيها هيك وهيك داير من وحدي لوحدي. يا شب اللي عندك غاية الله ينجيك. شاعرة نغم والشاعر مازن، أهلا وسهلا فيك. بجددها كرمال وعم يعمل فيك يا كارلا يا غشاشة. أنا؟ ليلي مع أحلى خيي، السهرة أجمل سهرة. في ميل الجمعة 9:30 المساء على LBCI.